السلام عليكم تلاميذ BEM 2024، نحييكم ونراجعوا مع بعض اليوم le projet 3 français، d'accord، تاع الدروس، يعني الفصل الثالث. نبداو على بركة الله. عندي هنا nous allons voir une révision قلنا du troisième trimestre. اذا هنا عندنا la première leçon، vous allez voir le champ lexical de la faune et la flore. وشنو هي la faune؟ La faune هي tout ce qui est en rapport avec les animaux، hein، les espèces animales. La flore، شوفوا جاي من fleur، تذكركم ب la fleur. La flore c'est tout ce qui est en rapport avec les espèces végétales، يعني النباتات. هنا عندي bon كيما كنت نقول، اذا la faune كي يقول لكم الاستاذ relève du texte le champ lexical de la faune، نتوما واش راح تستخرجوا؟ تستخرجوا اسماء تاع الحيوانات tout simplement، ولا صبتوا les poissons en danger، ولا les pandas، ولا je sais pas، les vautours، tout ce qui est tous les noms des animaux تستخرجوهم تحطوهم قدام la faune. donc هذوك هو le champ lexical de la faune. كي يقول لكم relève le champ lexical de la flore، تبدو له اذا مذكور في النص le nom des plantes ولا des fleurs، ولا par exemple تصيبوا les lilas، vous trouvez le jasmin، les camélias، et cetera، تحطوا لهم les noms des plantes. ولا قال لكم le champ lexical de la pollution، يعني التلوث، تقولوا له les gaz، le plastique، les déchets، les ordures، la fumée، le pétrole، hein، tout ça il est en rapport avec le thème de la pollution. مفهوم؟ هذا هو كيقول لكم le champ lexical، ce n'est pas le mot de la même famille، non، mais c'est le champ lexical، tous les mots qui sont en rapport avec le sujet، عندهم علاقة بالموضوع. نشوفوا موضوع ثاني، ما نطولش عليكم. اذا عندنا هنا la proposition subordonnée circonstancielle de condition. condition هي جملة الشرط، الجملة الشرطية اللي نقولوا اذا تدرس تنجح، شغل هكذاك، مفهوم؟ هنا عندي نعطيكم القاعدة اولا ومن بعد نشوفوا نوري لكم في الكتاب وين تراجعوا. اذا القاعدة واش تقول؟ تقول اذا الجملة فيها si، الاستاذ يعطيك جملة فيها si، الجملة الاولى تكون فيها زوج جمل. الجملة الاولى تاع الشرطية يكون الفعل فيها مصرف في الحاضر، يعني au présent de l'indicatif. نتوما الجملة اللي يعطيها لكم من بعد بين قوسين ما يصرف لكمش الفعل، تصرفوه في ال futur simple. في ال futur نذكر la terminaison du futur هي AI، AS، A، ONS، EZ، ONT بالنسبة لجميع الافعال، جميع الافعال، tous les verbes qui existent. هذه هي c'est la terminaison du futur. premier groupe، deuxième groupe تخلوهم كيما راهم à l'infinitif وتضيفوا لهم la terminaison اللي ذكرتها. اما les verbes du troisième groupe، bien sûr المصدر تاع الفعل يتغير، ولكن la terminaison اللي قلتها قلت هي بالنسبة لجميع الافعال، مفهوم؟ نروحوا الان لنوع اخر تاع الجملة الشرطية. عندنا اذا تكون si، اذا يكون الفعل هنا في l'imparfait، الجملة الاولى تكون في l'imparfait، الجملة اللي بعدها تصرفوها في ال conditionnel présent. دوك نشرح كيفاش تصرفوا un verbe au conditionnel. اذا قبل نشوفوا في l'imparfait، la terminaison de l'imparfait هي AIS، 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 عفوا، AIS، AIS، AIT، IONS، IEZ، AIENT بالنسبة للافعال تاع premier groupe. اما les verbes du deuxième groupe ضيفوا لهم ISS قبل اللي ذكرت هذوك، يعني ISS، AIS، ISS، AIS، I2S، AIT، I2S، IONS، I2S، IEZ، I2S، AIENT. مفهوم؟ هذه la les تاع قلنا تاع ال deuxième groupe. اما troisième groupe فالمصدر تاعهم يتغير ونضيفوا لهم la terminaison اللي ذكرتها في الاول تاع le premier groupe. اما conditionnel présent، comment conjuguer un verbe au conditionnel présent؟ ساهل، يعني ولا حفظت انت كيفاش تصرف ال futur ولا l'imparfait راح تعرف تصرف le conditionnel. القاعدة تاع ال conditionnel واش تقول؟ تقول pour conjuguer un verbe au conditionnel présent، راني نشرح هنا، pour conjuguer un verbe au conditionnel présent، je conjugue le verbe، ناخذ عفوا la terminaison de l'imparfait، عفوا ناخذ le radical du futur، ناخذ le radical. دوك نشرح، تبعوا معايا هنايا. voilà ناخذ نعطيكم مثال. اذا عندي هنا مثلا le verbe. être. كيفاش نصرف être au conditionnel؟ مفهوم؟ ناخذ être هذا نصرفوه اولا في ال futur، في راسي نصرفوه au futur. نقول être au futur, c'est je serai. مالا واش ندير؟ ناخذ le radical. Le radical هو هذا، هو مصدر الفعل، هو SER، نكتبو وهذيك la terminaison نحي تاع ال futur، نحط له، نلصق له تاع l'imparfait، هي AIS اللي ذكرتها مقبل. اذا غير نلصق له تاع l'imparfait نتحصل على الفعل يكون مصرف au conditionnel. وهذه نطبقها في جميع الافعال، القاعده هذه نطبقها في جميع الافعال. يعني pour conjuguer un verbe au conditionnel présent، قلنا ناخذ le radical du futur simple. سجلوا القاعده هذه pour conjuguer un verbe au conditionnel présent هي وشنو؟ Radical، يعني مصدر الفعل مصرف في المستقبل، في ال futur، زائد la terminaison de l'imparfait، نتحصل على conditionnel présent ويكون التصريف تاعي يكون صحيح. نعاود نرجع للقاعده، نكمل. اذا à condition que، هذه سهله، كي تكون بشرط، à condition que، غير نشوف que نصرف الفعل، المجموع، الجمله اللي بعدها نصرفها au subjonctif présent. نزيد، كي تكون à condition de، غير نشوف de، هذه الفعل اللي يجي بعدها نخليه à l'infinitif tout simplement, d'accord? Au cas où ولا dans le cas où، تانيك هادوما يسحقوا الفعل يكون مصرف في ال conditionnel présent. روحوا للصفحه 115 في كتابكم المدرسي، التمرين رقم 3. ديروا التطبيق تاع التمرين هذاك هكذا باش يعني تطبقوا القاعده هذه وتراجعوا الدرس هذا. نشوفوا نقطه اخرى هي l'accord du participe passé، يعني c'est très important. هنا كيفاش تصرفوا un verbe au passé composé كي يكون مصرف في الماضي, d'accord? L'accord du participe passé، كيفاش نربطوا يعني l'auxiliaire être et avoir, comment il s'accorde avec le sujet. اذا هنا عندي être. Être، قلنا être s'accorde avec le sujet، يعني يتبع الفاعل في الجمله. اذا هنا اذا قلنا il est parti, il est parti، هنا ما نضيف ولا شيء، هو الذي ذهب في الماضي. هنا ils sont partis، هم ذهبوا، مالا نضيف لها le s du pluriel خاطر هم جمع المذكر، نضيف برك le s. هنا elle est partie، هي ذهبت، مالا هي بنت وحده، مالا نضيف لها le e. Elles sont parties، هن ذهبنا، مالا نضيف لها le e du féminin plus le s du pluriel. علاش؟ Parce que être s'accorde avec le sujet dans la phrase. بالنسبه ل l'auxiliaire avoir، عندي il a mangé، هو اكل. هنا avoir ne s'accorde pas avec le sujet، ما يحوش يفهم شكون هو يهضر في الجمله، ساهل ها. بالنسبه ل avoir ساهل، ما يحوش يفهم. اذا il a mangé نخلي لها ai، elle a mangé نخلي لها ai، هم اكلوا نخلي لها ai، هن اكلنا نخلي لها ai، ما نحوش نفهم، ما نضيف ولا شيء، مفهوم؟ في كاين حاله خاصه بالنسبه ل avoir. وقتاش هذا avoir il s'accorde avec le sujet؟ Il s'accorde في حاله خاصه، وشنو هي؟ اذا كان، دوك نشرح مليح. شوفوا هنا عندي elle a préparé une tarte. هاي لك، شوفوا، قلنا بلي il ne s'accorde pas، مفهوم؟ اذا le sujet, le COD هذا une tarte, c'est le complément d'objet direct. اذا ال complément هذا جا قبل الفعل، انظروا، elle l'a préparée، هي التي حضرتها. حضرتها ماذا؟ هذه elle تعود لماذا؟ تعود ل la tarte، هذه la tarte. اذا هذا COD. اذا ال COD جاء قبل avoir، قبل l'auxiliaire avoir، في هذه الحاله avoir il s'accorde avec le sujet. هذا ما كان، في هذه الحاله فقط, d'accord? اذا هنا la tarte, c'est la tarte qu'elle a mangée. اذا هنا في هذه الحاله قلنا avoir s'accorde avec le sujet ونضيفوا له le e. Le e هذا يعود la tarte هي. اذا عندكم درس اخر لازم تراجعوه، هو l'adverbe de manière. درتوه في سنه خامسه، درتوه في اولى متوسط، درتوه شفتوه plusieurs fois, l'adverbe de manière. دوك نشرح لكم. روحوا للصفحه 134 الكتاب المدرسي، نروحوا مع بعض. اذا هنا الاستاذ يعطيكم l'adjectif، الصفه. هنا عندك clair. انت واش دير؟ اذا عطاها لك au singulier حولها للمؤنث اولا، ومن بعد زيدوا لها ment وتتحصلوا على l'adverbe de manière clairement. Ambitieux ولا heureux اللي يخلصوا x ترجعوهم ambitieuse ولا heureuse، ومن بعد تولي heureusement, ambitieusement، مفهوم؟ تنحوا ال x هذاك يولي se، ومن بعد تزيدوا له غير ment تتحصلوا على l'adverbe de manière. هذا هو l'adverbe. De manière. الاستاذ يعطيه لكم صفه، نتوما ترجعوه adverbe. Vrai نزيد لها ال e تاع ال féminin، عفوا، تولي vraiment. Propre، proprement. ولي فيها ال e واجد حاضر déjà، خلوه كيما راه، زيدوا لها ment. مفهوم؟ هنا راجعوا les adjectifs qui sont là. وكاين، عفوا، كاين هنا اللي خلاصوا. القاعدة واش تقول؟ اللي ينتهيو ب ent، يعطيك الاستاذ adjectif ينتهي بال ent، نحي ent وحط في مكانها mment. هذه قاعدة تقول هكذا. و les adverbes و les adjectifs اللي خلاصوا ant، نحي ant للاخيره هذه وضيف لها amment. يعني مجرد حفظ شويه، تحفظوا برك هذه القواعد وتتحصلوا على الجواب الصحيح. وهكذا نكون لحقنا لنهاية الفيديو. نتمنى اني فدتكم بالمعلومات، وحظ سعيد للفرض، والسلام عليكم.